ኣይተኽፍለ ኢየሱስ መስፍንን ወይዘሮ ብርክት መብራህቱን ካብ ዞባ ምዕራብ ትግራይ ተመዛቢሎም ኣብ መዕቆቢ ተመዛበልቲ 70 ካሬ ዓቂቦም ዝርከቡ ወገናት እዮም። ኣብዚ ሕዚ እዋን እንሕልፎ ዘለና ህይወት ብጥሜትን ጭቃን ንሻድሻይ ክረምቲ ኣብ ስቅያት ንርከብ ኢሎም ከፊና ጸጊሙና ትሪዎ ኣለኹም ኣብ ጽቡቕ ነብራ ዝነበርና ለህዝቢ ንረድእ ንህብ ነበርና ምሰባጊዕና መስከፍትና ገዛና ሙሉእ እኽሊ እቱ ኢልኻ መዓት ኩንታላት ተረስሪሱ ዝነበረ ሎሚ የለይ ملما نسوي على الناس الجناس نسوون الشجنا لومي بادئنا زلنا حزس عدنا تتملسنا أي محشن صريحنا خنا لو علنا خوينا نسوي نخون نحنا مالتي بزئي بنفاس بصحي عاوزي تساينا ننبر لنا كاوزي محرنا لو مسكن كيدينا لزين عبي تسفانيرنا قد كودي يخون بالزبهال جن لو مخائلنا تتسفانا أنا دحرت تماليسو ببصو أبن سلامة ليك أباباس أهجر سفكت أستراليا نيوزيلندن هجرات باسفيكن استجبر لهم دقف بمسكان زلاق مفتحي نام مربتنا من ملاسيلهم في يوم هومنا نحدث 25 هومنا خراتي هاولنا قم زي لمزون ولادينا مسانا بمعلم طعم جسيب لني هو تزي أنك أنا بزحي واقع أين رخبنا أنا خبرتي طعمنا أنا مسجد بالعلي 550 شحبر استعدق اقلي ابدق كاب زركو منفساو دقم استرخبه خمس خونه زغلصو بصو ابن سلامه ليق باباس اهغرو سفكت استراليا نيوزيلندن هاجرات باسفيكن حزون سقاي تمزابلتي ناوسخه اب طميتن حمامن يركو يلوم قربتي دخون نتن حراسات نتم عبي حمام زلو نتم صقمات قربتي نحادثومن ما انقساقسن تكونكم بزبل باعاتهم سم زمصايمو سلتا مكرا خوينكم نحلكم نغزيابير كيكحدكم كحلفلنا اينا بلكم برتعون بمخيادكم نامسغنكم بفلاي كعا نزم اب كلنا اب تግራይ زلو ايدي بيتات اب سودان زلو ايدي بيتات تمرحو زلهم ابوتاتي احواتي كهنات دياقونات ببزلهم وو እግዚአብሔር ተዛበኩም መጓሰ بزغبانا ተዋጽሁም ትርከበልሁምሞ زلني نادان أخبروتن زعبي إيو حسوم نابرا زحلفو زلو تمزابلت وغنات نامربتهم نخملوسون سقايم كبك عندما زملكتهم أكلات بتخرات كسرحي قبائلهم بصو أبن سلامة